مرحبا واهلا وسهلا فيكم حبايب قلبي، ان شاء الله تكونوا بألف صحة وعافية انتوا عم تشوفوني هلا. اليوم اول يوم ايام رمضان، رمضان المبارك. ان شاء الله رمضانكم مبروك، وهيك مبارك طاعتكم، وينعاد علينا وعليكم بالصحة والسلامة والعافية والخير يا رب، امين يا رب العالمين، والله يتقبل صيامنا وصيامكم حبايب قلبي. اليوم جايتكم بوصفة كتير طيبة وهيك سهلة خلينا نقول، وهيك مشبعة واقتصادية وصحية كمان خلينا نقول. يعني حبايب قلبي، بالبداية وصفتنا هي عبارة عن بطاطا مع دجاج بالفرن، وعلى الوجه هي بالفرن يعني طبختنا. على الوش رح نحط جبنة موزاريلا. بالبداية هون حبايب قلبي حطيت على الطنجرة 4 بطاطات حجم وسط، قطعتهم مكعبات ورح اسلقهم. طبعا غسلتهم وغمرتهم بالمي لحتى ينسلقوا، وبعد هيك بنشوف الخطوات اللي بعدها. بعد هيك بنشوف شو رح نعمل. ماشي حبايب قلبي، خليكن معي حبايبي. وهيك بعد ما سلقنا البطاطا بشكل كويس فضيتها على صينية الفرن اللي بدي اطبخ فيها. هلا هي وسخنة حبايب قلبي، يعني سلقناها سلقة كويسة لانه رح نهرسها. بحط لها شوية زبدة حبايب قلبي، ورشة فلفل صغيرة هيك، مع انه كتير بحب الفلفل بس ما بدي كتر لانه ما بتحتاج كتير. وهيك رشة ملح حبايب قلبي، الملح حسب الذوق يعني هيك. ورح نحط هلا نعفسها اكيد. اذا عندكم هراسة البطاطا اهرسوها على الهراسة، واذا مثلي انا ما عندكم اهرسوها هيك هلا بالشوكة. رح نفضي، عندي علبة الحليب الصغيرة هاي، رح افضي حاليا هيك شوي منها واهرس حبايب قلبي هيك بالشوكة مثل ما لكم شايفين، هي وسخنة هيك. خليني اهرسها وارجع لكم حبايب قلبي. وهيك حبايبي بعد ما هرست البطاطا بالشوكة بدي امدها على الصينية مثل ما لكم شايفين. انا قطعتها مكعبات مشان يسهل علي هذا هرسها لانه ما عندي الهراسة، عرفتوا؟ هلا بمدها على الصينية. انا صينيتي كبيرة شوي، بحيلا صينية فرن عندكم حسب الكمية، حسب الكمية رح تعملوها. شفتوا حطيت تقريبا نص الفنجان، فنجان القهوة حليب، او تقريبا نقول اقل من فنجان القهوة حليب حبايب قلبي. وحطيت شوية زبدة صغيرة. هلا بدنا نمدها هيك على الصينية بشكل متساوي. وهيك حبايبي بعد ما مديت البطاطا اللي هرسناها، مديتها بالمعلقة حبايب قلبي هيك، قدر المستطاع بشكل متساوي حبايب قلبي. بنشيلها بنحطها على الزيت. هلا بنلتفت لحتى نطبخ الحشوة اللي رح نحطها بالطبقة الثانية. ماشي حبايب قلبي. هلا هون حبايبي لتحضير الحشوة بنحتاج لبصلة حجم وسط بنفرمها فرم ناعم، بنحطها على الطاوة ورح نضيف عليها زيت الزيتون هيك نظريا. بسم الله الرحمن الرحيم. هيك خلينا نفضيها كلها لانه القنينة خلصت. okay، مقدار نظري حبايب قلبي. هون حبايبي بعد ما دبلنا البصلة عندي تقريبا 600 جرام bone filet او صدر الفروج حبايب قلبي، قطعتهم بهذا الشكل مكعبات راس العصفور. رح اطبهم فوق البصل. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. هيك هيك على نار وسط حبايب قلبي لحتى يستوي عنا الدجاج. وهلا هون حبايبي بعد ما استوى عنا الدجاج الفروج، يعني صدر الفروج حبايب قلبي استوى وتغير لونه عندي. طبعا انا ما ضفت له اي شيء، بعد البصله راسا طبيته لإله، يعني حطيت هذا. عندي هون بصل، عندي هون فليفلاية مأثر علينا الصيام. عندي هون فليفلة خضراء حجم وسط، فرمتها فرم هيك مكعبات صغيرة، بدي اطبها فوق الفروج حبايب قلبي، واتركهم مع بعض هيك يستووا شوي. لسه لحد الآن ما ضفت أي نوع من أنواع البهارات ولا أي شيء تاني ولا حتى ملح حبايب قلبي. خليها هيك تدبل الفليفلة شوي مع الفروج، الفروج يكون استوى منيح، وبرجع لكم. هون حبايبي تقريبا بعد 5 دقايق بعد ما دبلت عنا الفليفلة شوي، طبعا هيك كنت مغطية تمها للطاواي. دبلت عنا شوي الفليفلة. هلا بقى بدنا نحط الشغلات اللي بدنا نحطهم. بالبداية عندي هون تقريبا هيك أقل من معلقة أكل دبس فليفلة. عندي شوية هيك دبس بندورة نحط هيك حاج. وهلا بنحط البهارات. بسم الله الرحمن الرحيم. اللي بدنا نحطها رشة فلفلة حمراء وفلفل اسود، العشق الاسود حبايب قلبي رح اكتر هون، وانتو كيف ما بتحبوا بتقللوا بتكتروا بتزودوا بتنقصوا. العشق الاسود اللي بقتل عليه بحبه كتير جوات الاكل. وكمان عندي رح نحط اوريجانو حبايب قلبي، زعتر مجفف. بسم الله هيك، يعني ما رح نكتر كتير مشان ما يعطي طعمة مرار، هيك نظريا رشة بس يعطي نكهة هيك. وكمان عندي اخر شي حبايب قلبي الملح اكيد ما بننسى، هيك نظريا، وما فينا ندوق بس نظريا، يعني كل واحد متعود كيف بياكل. وبنحرك حبايب قلبي. هلا هيك تقريبا الحشوة عنا جاهزة. نحرك بمعلقة الخشب عشان ما تقحوط الطاوية. نحركه كويس حبايب قلبي. والله حبايب قلبي بعد ما حركنا وحركناها ونمزجت المكونات مع بعضها كويس، بس في ملاحظة حبايب قلبي، أنا حاطة بس فليفلة خضراء، بإمكانكم تحطوا فليفلة ألوان حمراء خضراء صفراء كله بيمشي حاله، هو يعني نفس الطعم أكيد، بس إنه مشان هيك المنظر يعني اللون، لأنه العين دائما بتاكل قبل التم. بس أنا هذا المتوفر عندي فليفلة خضراء، فيكم تحطوا فليفلة مثل ما بدكم ألوان أو هيك بس خضراء مثلي بصير. وفيكم تضيفوا فطر، بس بما إنه أنا ما باكل فطر وما بحبه وما بواتيني أبدا، هيك بستغني عنه كليا. وبس هيك هلا بنتركها شغلة 10 دقايق لتنسجم المكونات مع بعضها وتكون استوت على الخالص. نرجع ونشوف شو رح نعمل. الحشوة صارت عنا جاهزة مثل ما لكم شايفين حبايب قلبي. على فكرة يعني انه فيها تتقدم هيك، فيكم تاكلوها هيك غمس بالخبزة او تعملوا جنبها رز او حتى تعملوها سندويش يعني، بس تنشفوها شوي اكثر من هيك لانه كتير طيبة والروايح بتشق الراس. اللهم اني صائمة عن جد طلعوا. بس نحن بما انه رح نستخدمها بوصفتنا رح نكمل الوصفة فيها حبايب قلبي. رح اطفي تحتها وبنشوف الخطوات اللي بعدها. وهلا هون حبايبي الصينية اللي كنا حاطينها على طرف جبناها، رح نفضي عليها الحشوة. يا الله الريحة. هيك بنحاول نوزعها على كل الصينية هيك. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. وهلا حبايبي بنوزع الحشوة فوق البطاطا بشكل متساوي قدر المستطاع هيك. طبعا الكمية انتو بتتحكموا فيها، انا كميتي صغيرة لانه ما فيني اطبخ اكتر من هيك، انا لحالي ما فيني اعمل كميات كبيرة وما عندي صينية صغيرة على القد يعني. انتو بتتحكموا بهالشغلات، بحجم الصينية وبكمية الطبخة يعني حبايب قلبي. هيك من جد روايح طيبة. يا ربي دخيلك قربان اسمك. نوزع هون حبايبي بعد ما وزعنا الحشوة فوق البطاطا عن المرحلة الأخيرة. عندي هون جبنة موزاريلا حبايب قلبي مثل ما لكم شايفين، تقريبا شي 150 جرام، وانتم بتتحكموا بالكمية. رح نوزعها فوق الصينية. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. وهون حبايبي بعد ما وزعنا جبنة الموزاريلا كل الكمية فوق الحشوة أو فوق صدر الدجاج، عنا رشة أوريجانو هيك على الوش بنحطها حبايب قلبي، بتعطينا نكهة طيبة هيك رشة ما بنكتر. وأنا محمية الفرن حبايب قلبي، حاج هيك. أنا محمية الفرن حبايب قلبي، أنا فرني على الغاز. هي عنا مستوية الصينية أكيد، البطاطا مستوية والفروج مستوي، بس اشو تصيح الجبنة ويشقر وتشا بس هيك يعني. ما رح نتأخر كتير. انتو إذا فرنكم على الكهرباء يعني انتو بتعرفوا بفرنكم، كل واحد بيعرف بفرنه حبايب قلبي. حبايب قلبي كنت عم بقلكم، بس قطع الفيديو يعني، كنت عم بقلكم بس تصيح الجبنة ويشقر وتشا. بشوفكم بمرحلة التقديم حبايب قلبي، بكون عنا قدن كمان. ماشي. وهيك حبايبي صينيتنا بعد ما طلعناها من الفرن اخذت هذا الشكل، ما شاء الله الريحة بتجنن والمنظر شوفوا، اللهم صل على سيدنا محمد. شايفين مش قرة والروايح بتجنن. هلا رح نقطع حبايب قلبي، بسم الله الرحمن الرحيم. هيك هيك رح اقطعها مثل البيتزا حبايب قلبي، انا مثل قراص البيتزا هيك. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. هيك والله حبايب قلبي، بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. سخنة الصينية. وهلا شوف النتيجة حبايب قلبي، شايفين شي بيشهي. خلينا ندوق. طبعا نحن عنا قدم. الله يتقبل صيامكم وصيامنا. رح اقول بسم الله الرحمن الرحيم وادوق. بسم الله الرحمن الرحيم. تفضلوا حبايب قلبي. الروايح بتغرف وسخنة كتير بصراحة. هاي الأكلة بتتاكل سخنة من الفرن على على التم. بسم الله الرحمن الرحيم. آخ. بتجنن حبايب قلبي بصراحة، عن جد كتير طيبة وناجحة 100%، كتير طيبة. حبايب قلبي إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا 5 شغلات: like، اشتراك، تفعيل زر الجرس، تعليق حلو مثل قلبكم، share الفيديو مع أحبابكم وأصحابكم. بشوفكم بوصفات جديدة مني وعلي. رح أقول لكم هلا ضلوا بخير، بشوفكم بخير، bye.